السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بونجور à toutes et à tous. Alors في هاد لا فيديو ان شاء الرحمن غادي نشوفوا اخر درس من الدروس الخاصة بعلوم الحياة والارض بالنسبة للناس ديال دوزيام اني كوليج. alors هذا لوسون هادي غادي تدوي على لي شين دو مونتاني اللي هما السلاسل الجبلية et leur relation avec la tectonique des plaques. السلاسل الجبلية وعلاقتها مع تكتونية الصفائح. Alors généralement شنو عندي هنا généralement les chaînes de montagne se situent au niveau des zones de convergence. Et donc بصفة عامة السلاسل الجبلية كتعرفوا السلاسل الجبليه. دونك واحد السلسله جبليه يعني سلسله من الجبال. داكوغ هما اللي غادي ندرسوا دابا حنايا يعني لا فورماسيون ديالهم يعني كيفاش كيتكونوا منين جاو دوك السلاسل الجبليه منين جاو دوك لي شين دو مونتاني. داكوغ الوغ جينيرالمون قال لي ان بصفه عامه لي شين دو مونتاني السلاسل الجبليه كيكونوا فين سو سيتو au niveau des zones de convergence يعني على مستوى مناطق التقارب. دونك ديجا شفنا دو تيب ديال لي زون، شفنا لي زون دو كونفرجونس اي لي زون دو ديفيرجونس. قلنا ان لي زون دو كونفرجونس هي اش هي واحد لا زون او لي بلاك سو رابروش يعني فين كيتقاربوا لي بلاك ديالي، والعكس بالنسبه لي زون دو ديفيرجونس يعني بصفه عامه فين كنلقاو هاد لي شين دو مونتاني في لي زون دو كونفرجونس. تري بيان. alors on peut distinguer يعني يمكن ان نميز بين entre deux types de chaînes، جوج ديال الانواع ديال لي شين بصفه عامه يعني اللي غنطرقوا لهم في هذا الدرس ديالكم. عندي لي شين دو سوبدكسيون اللي هما مناطق ديال التمر، et les chaînes de collision اللي هما مناطق الاصطدام، بمعنى المناطق اللي كتوقع فيهم الفينومين ديال السوبدكسيون يعني وكيعطيوني دي شين دو سوبدكسيون يعني السلاسل في واحد المنطقه ديال التمر. وكاين كذلك لي شين دو كوليزيون يعني فين كيصطدموا ليا لي بلاك ديالي. الو اول حاجه غادي ندرسوها هي لا فورماسيون دي شين دو كوليزيون يعني التكون ديال سلاسل الاصطدام. وبطبيعه الحال غناخذوا ان اكزامبل ديال لي شين دي مالايا، جبال الهيمالايا. الو la zone de collision c'est quoi يعني غنعطيو une définition. la zone de collision c'est une zone correspond à la confrontation entre deux plaques continentales. يعني هي واحد المنطقة اللي توحي على ماذا؟ على في شنو فيها في هاد لا زون دو كوليزيون؟ شنو فيها كونفرونطاسيون. شنو هي كونفرونطاسيون؟ يعني بحال قلتي واحد الحاجه كتصطدم بواحد الحاجه. دونك اون كونفرونطاسيون بحال قلتي عندي واحد البلاك هي هادي، هاد اليد هادي هي اون بلاك وهاد اليد هادي هي لوترو بلاك. الوغ درت ليهم اون كونفرونطاسيون يعني بحال قلتي واجهتيهم يعني لاقيتيهم مع بعضياتهم. الوغ هذه هي لا زون دو كوليزيون. سي اون زون كوريسبون à la confrontation entre deux plaques continentales يعني صفيحتين قاريتين ماشي اوسيانيك. دونك عندي هنايا دو بلاك كونتينونتال avec raccourcissement de la croûte يعني raccourcissement pardon هي تقصير يعني شي حاجه كدير ليها التقصير ديال لا لونغور ديالها. مثلا عندي واحد الحاجه قد هك ياك قد هكا، الو درت ليها واحد راكورسيسمون يعني درت ليها واحد التقصير ياك قصرتها يعني قصرت من الطول ديالها. الو غادي ديالاش ديال لا كروت كانت عندها واحد الطول، الو ولا عندها طول اصغر من الاول. فهمنا؟ دونك لي دو بلاك ديالي ملي تقاربوا لا كروت ولا الطول ديالها قصير. داكوغ يعني راكورسيسمون ديال لا كروت. وعندي كذلك ديسباريسيون توتال دو لونسيان اوسيان. الوغ بين دو بلاك بين جوج ديال الصفائح كاين واحد لوسيان. دونك عندي واحد الاختفاء كلي ديال داك لوسيان يعني اختفاء كلي ديال داك المحيط. بالتالي هادشي كيدي الفورماسيون ديال لي شين دو كوليزيون اللي غادي نشوفو اون ديتاي ان شاء الله. الوغ سيتوياسيون جيولوجيك يعني فين كاينه هاد لي شين دو كوليزيون بالضبط الهيمالايا. دونك جاو اونتر لاند ولازي يعني بين الهند واسيا. داكوغ وعلاش شفنا هاد الوثيقه هادي كتبين ليا يعني كومون سا سباس يعني لا فورماسيون ديال لي شين دو كوليزيون. الوغ اول حاجه هنايا عندي سوبدكسيون.
يعني اللي خاصني نعرف هو ان هاد لاشين دو كوليزيون راه كيكونوا مسبوقين بواحد سوبديكسيون، يعني بالتمر. اش كنعني بهذا الشيء؟ دونك عندي واحد لا كروت اوسيانيكيه هادي، وعندي واحد لا كروت كونتينونتال. الوغ قبل ما يصطدموا، قبل ما هادي قبل ما تصطدم ليا هادي مع هادي، الوغ شنو طرا؟ قبل ما تصطدم ليا هاد الكونتينون مع هاد الاخرى، كاين واحد الغابروشمون، واحد التقارب بيناتهم، ياك؟ الوغ ملي تقاربوا اكيد كاين واحد التمر هنايا، كتشوفوا انه كاين. ديجا قلت لكم في واحد لا فيديو ان التمر هي واحد الحاجه داخله تحت الاخرى. داكوغ. الوغ عندي هنا اون سوبدكسيون. داكوغ. ابري شنو عندي هنا؟ موفمون كونتينيو دو رابروشمون، يعني لي موفمون. دونك هادي عندي هي لاند، دونك هذه هي لاند، وهذه هي لازي. داكوغ. هذه لاند والاخرى لازي. الوغ في الاول هاد لا بلاك ديال لاند تخشات ليا تحت لازي، تفهمنا؟ دونك عندي واحد التمر هنايا سوبدكسيون. ابري لي موفمون كونتينيو ديال لو رابروشمون، يعني الحركات ديال التقارب ولاو مستمرين، يعني وحده كتقرب من الاخرى، هذه جايه هكا والاخرى جايه هكا، وحده كتقرب من الاخرى. الوغ شنو وقع ليهم؟ ها هي الاولى، ها هي الثانيه. الوغ ملي كيتقاربوا شنو غادي يوقع ليهم؟ اشنو عندي هنايا؟ كوليزيون، يعني غيصطدموا، وحده غتصطدم مع الاخرى، نيسبا؟ الوغ كوليزيون اي فورماسيون دو شين دو مونتاني. الوغ غادي يوقع ليا واحد الاصطدام هنايا، يعني ها هي جات هادي قربت من هادي. داكوغ. يعني غير نمشيو دقه دقه. الوغ اول حاجه قبل ما هما كيتقاربوا كان عندي تمر هنايا، يعني سوبدكسيون. داكوغ. تري بيان. الوغ ملي دوك الحركات ديال التقارب ولاو مستمرين، وحده كتقرب من الاخرى، الا بان لكم هنايا هذا هو لو سيون. الوغ هما كيتقاربوا اشنو وقع لهم؟ هادي تلاقات مع الاخرى، يعني تزاداو. فوالا. ملي تزداو اش وقع؟ فورماسيون ديال لي شين دو مونتاني، يعني تكونوا ليا لي شين دو مونتاني. فوالا. يعني تكونوا ليا السلاسل الجبليه. ولكن الا حطي معايا مزيان هنايا، واش بان لك باقي شي محيط هنا؟ كاين شي محيط، شي حاجه زرقاء هنايا؟ لا، ما بقاتش. دونك داكشي علاش قلنا انه كيكون عندي ديسباريسيون توتال، يعني اختفاء كلي ديال المحيط اللي ديجا عندك تما. الوغ لا كيسيون كي سو بوز، واللي غادي يطرحوا عليكم نهار ليكزامان ولا في شي اكزرسيس، هو كيفاش نعطيك واحد الوثيقه. غادي نعطيك واحد الوثيقه وغنقول لك هاد لي شين دو مونتاني اللي عندك تما اش من تيب. الوغ ملي غنسولك هاد السؤال بطبيعه الحال انت خاصك تكون عارف كيفاش غادي تجاوب، يعني خاصك لي كاركتيرستيك ديال لي زون دو كوليزيون فين كتوقع لا فورماسيون ديال لي شين دو كوليزيون اللي غنشوفو دابا. الوغ لي كاركتيرستيك يعني المميزات ديال لي زون دو كوليزيون، يعني المميزات ديال هاد لي زون، يعني باش كيتميزوا. هاد لا زون هادي سي اون زون دو كوليزيون، باش كتميز، باش عرفتها انه هي واحد لا زون فين تصطدموا ليا لي كونتينون ديالي. الوغ اول حاجه بريزونس دي بلي اي دي فاي نورمال اي انفيرس، échevauchement et nappe de charriage qui indique la présence des forces de compression et les deux plaques confrontent. شوف اللي كيهمني هنايا نعرف هو ان في هذه المناطق ديال الاصطدام كيبانوا لي دي ديفورماسيون تكتونيك اللي ديجا شفناهم. اشنو هما لا ديفورماسيون تكتونيك؟ هما التشوهات التكتونيه، ودوينا على جوج الانواع ديال التشوهات التكتونيه، شفنا لي بلي ولي فاي. الوغ في دوك المناطق ديال الاصطدام بطبيعه الحال ملي واحد القاره غادي تصطدم ليا مع الاخرى اكيد غادي يبانوا تشوهات. لا غوش يعني الصخور ما غادي يكونوش في نفس الشكل ديالهم، ما غاديش يبقاو في لا فورم نورمال ديالهم، انما غادي ديفورما، يعني غادي ياخذوا شكل اخر، شكل مشوه، يعني غادي يوقع لهم واحد التشوه بفعل واحد الحركه تكتونيه وقعت. داكوغ. الوغ هذا من جهه. دونك لي ديفورماسيون تكتونيك parmi les caractéristiques ديال لي زون دو كوليزيون، يعني لا بريزونس ديال لي ديفورماسيون تكتونيك بحال لي بلي و لي فاي. الوغ بما انه بانوا عندي لي بلي و لي فاي، دونك كاين تما دي فورس دو كومبريسيون، يعني بطبيعه الحال شنو عندي هنايا؟ اشنو وقع انضغاط. دونك هادي جايه لهاد الجهه والاخرى جايه لهاد الجهه، تلاقاو ليا هنايا، وقع انضغاط، تشكلوا ليا
لي شين تشكلوا ليا السلاسل الجبليه. دونك اللي كاين تما هو لي فورس دو كومبريسيون، فورس كومبريسيف ماشي لي فورس دو يعني ما وقعتش لهم لا ديتونت ديكسبانسيون كما شفنا في بعض الحالات. ثم collision précède par une subduction à cause de la présence des roches d'andésite et plutonique. يعني ainsi من بين les caractéristiques هما la présence ديال les volcans andésitiques اللي المهم غنشوفوهم من بعد. الوغ اللي عندي هنايا اللي غنرد ليه البال هو لا بريزونس دي روش دونديزيت، يعني الصخور ديال انديزيت. منين جاو هاد الصخور ديال انديزيت راه ديجا شفناهم في الدرس ديال لي روش ماغماتيك اي لو ريلاسيون افيك لا تكتونيك دي بلاك انسي بلوتونيك. دونك غتقول لي ان عندي تما دي روش دونديزيت اي بلوتونيك. اشنو اخر غتقول لي لا بريزونس دو فيوليت. دونك لا كوليزيون اي بريسيدي بار اون اوبدكسيون. الوغ شنو هي الاوفيوليت؟ c'est quoi? Alors généralement l'ophiolite هو واحد لا بارتي من الصفيحه من لا بلاك كونتينونتال اللي كتفصل بين الصفيحتين المصطدمتين. دونك لوفيوليت هو واحد الجزء من الصفيحه المحيطيه اللي كيفصل بين الصفيحتين المحيطيتين. دونك الا شفت لوفيوليت تما، دونك الا بان ليا لوفيوليت غادي نقول ليه ودي راه هذوك لي شين سو سون دي شين دو كوليزيون. داكوغ انا دابا كنجاوبكم على السؤال اللي غادي يتطرح مليون في المية في ليكزامان باش عرفتي انا دوك لي شين اللي عندك راه لي شين دو كوليزيون. عندك لي ديفورماسيون تكتونيك، عندك اش لي روش دونديزيتي بلوتونيك، عندك لوفيوليت. الوغ هادشي كيعني ان لي زون اللي عندك تما هما لي زون دو كوليزيون، يعني لي شين دو كوليزيون. صايي هادشي اللي كاين، هادشي اللي خاصك تضبط، وهادشي اللي خاصك تعرف، وهادشي اللي خاصك تفهم، وهادشي اللي خاصك تحفظ. داكوغ مزيان. انا عندي الميكانيزم. اش كنعني بالميكانيزم؟ يعني كيفاش طرا هاد العجب هذا، يعني كيفاش تفورماو ليا لي شين دو مونتاني، يعني كيفاش بانوا، كيفاش ظهروا، كيفاش تكونوا السلاسل الجبليه. هادشي ديجا شرحت لكم كيفاش. الوغ سو لي في دو فورس ديال الكومبريسيون، يعني تحت تاثير قوى الانضغاطيه، يعني القوى الانضغاطيه اللي كيوقعوا هنايا. الوغ راه هذه جايه كتنضغط على الاخرى، حيت الا كنا كندويو على لي فورس ديكسبانسيون شنو غيكون عندي؟ تمدديه وحده غتمشي لهاد الجهه والاخرى غتمشي للجهه الاخرى، غادي يوقع تنافر بيناتهم. الوغ لي فورس اللي عندي هنايا هما لي فورس دو كومبريسيون ولا دي فورس كومبريسيف. الوغ تحت تاثير القوى الانضغاطيه داكوغ لي دو بلاك، يعني صفيحتين بجوج كونتينونتال سو رابروش. دونك تحت تاثير القوى الانضغاطيه الصفيحتين تتقاربان، تفاهمنا؟ غادي يتقاربوا. الوغ غادي تكون عندي فينومين دو سبدكسيون. الوغ بما ان هذه كتقرب من الاخرى غادي يوقع ليا تمر، وحده غادي تتمر تحت الاخرى بفعل ديفيرونس دو دونسيتي. La continuité des forces de compression provoque une fermeture totale de séant et la collision des deux plaques par la suite avec la déformation des roches. يعني غادي يبانوا لي لي فاي اي لي بلي. اش قال لي هنايا؟ مع استمراريه القوى الانضغاطيه la continuité des forces de compression كتأدي لاش provoque une fermeture totale de séant. يعني مع التوالي ديال القوى الانضغاطيه هاد لو سيون، هاد المحيط ما غاديش يبقى، غادي يطير، يعني غادي ينغلق، يعني عندي انغلاق المحيط لا فيرميتور توتال، يعني توتال كليا، ماشي واحد الجزء ديال المحيط اللي مشى ليا، لا راه كيبان لي ان المحيط ما بقاش عندي نهائيا هنايا. داكوغ الوغ اي لا كوليزيون دي دو بلاك باغ لا سويت، وبالتالي غادي يصطدموا ليا هاد لي دو بلاك بجوج. ها هما كانوا وحده كانت هنا وحده كانت هنا، وفي هذا واحد ا مومون دوني ولاو ليا مصطدمين، يعني وحده اصطدمت مع الاخرى افيك مع تشوهات صخريه تكتونيه لي فاي او لي بلي اللي غيبانوا لي هنايا طيات وفوالق. الوغ لا كروت اوسيانيك غيست بريزوني، يعني واحد لا كروت غادي تبقى حاصله ليا هنايا، بالتالي غادي تكونوا ليا سلاسل الاصطدام فورماسيون دي شين دو كوليزيون ابري لي دو بلاك après l'entrée des deux plaques en collision، يعني كيدخلوا فيما يسمى بالاصطدام. فوالا هادشي اللي كاين. دونك هادشي اللي كاين
في هاد لا بارتي اللي خاصه بلي شين دو كوليزيون يعني سلاسل الاصطدام. الوغ وريتكم الميكانيزم كيفاش كيصطدموا جوج ديال لي بلاك وكيعطيوني كيكونوا لي السلاسل الجبليه بحال الهيمالايا. وريتكم كيفاش تجاوبوا على السؤال ديال باش عرفتي ان دوك لي شين راه سو سون دي شين دو كوليزيون ماشي دو سوبدكسيون اللي غنشوفوا في لا فيديو بروشين ان شاء الله. سطرت لكم عليهم وعطيتكم تعريف ديفينيسيون ديال لا كوليزيون شنو هو. الوغ هادو هما لي شوز لي تري امبورطونت ا سافوار. ميرسي دو فوتر اتونسيون. على بروشين فيديو ان شاء الله الرحمن. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.